هلا والله شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ هذا أول فيديو بالقناة، إن شاء الله يعجبكم. إن شاء الله أي شي ينزل على باتل تحديثات، أشياء، أي شي مو أي باتل على أي ألعاب تنزل أنزل لكم يا شباب. دعمكم واشتراككم في القناة. إن شاء الله فيديوهات ويا أصدقاء أسوي لكم على باتل كل شي أسوي لكم. جبنا لكم برنامج يسوي الطبيعة مال اللعبة HD، يعني يسويها رهيبة. هاي هنا الأولى تختارون HD. هاي أخير وحدة تدوسونها تختارونها. هاي هنا تخلونها على أول وحدة. هاي هنا لا تلعبون بيها. هاي هنا فريم 60 تخلونها نزل. هاي هنا خلوها على ثاني وحدة، وهاي هنا هم على ثاني وحدة. هاي الثانية هم على أول وحدة، وهاي على أول وحدة. هاي هنا يسوونها على أول وحدة، ثم تدوسون OK على هاي الجوة. تدوسون OK يطلع لكم إعلانات. خير الإعلانات تركون، لو تدوسونها تخرجون. نروح ندخل للعبة، شوف الطبيعة مال اللعبة ونرجع لكم. اوكي شباب، رجعنا لكم وشوفوا الجودة مال اللعبة والطبيعة. شوف الاشياء ناخذ درع، ناخذ الطاوة. شوف الجودة، شوف الطبيعة مال اللعبة يا شباب، رهيبة جدا. ناخذ لنا سلاح، ناخذ لنا الكيسي، نجيب الطرف مالها، ناخذ لنا العب، ناخذ لنا سكوبات، ناخذ لنا شفة والغرض مال الكيسي. شوف الأشياء، شوف رهيبة. ناخذ لنا الزوم، ناخذ لنا زوم 4. شوفوا الجودة يا شباب، شوفوا الجودة. هاي هنا تقدرون تعرفون عليها هم، مثل هنا تخلوها هيجي، خلوها طاهي هيجي علشان نقول صفار. شوفوا ناخذ الثاني، هذا الثاني، هذا وسطاني هيجي شلون نقول عادي، اما بس شكله حلو، شنو من شكله حلو. هذا طوف شلون نقول الدنيا كلها لون ملونة. شوف ملونة، هذا رهيب. انا بس اخلي على هذاك اضبط لي على هذا هنا. هذا احلى شي عندنا. مسوي اللعبة، شوف مسويها طبيعية وحلوة، تكون حقيقية، تشبه البيسي. صارت نفس البيسي. اوكي يا شباب، هسه حققت من هذا اليوم. لا تنسون تدعمونا بزر اللايك والاشتراك في القناة، وان شاء الله رابطة اسفل مقطع الفيديو من سوق بلاي تنزلونه قبل لا تحث الشركة. ماضي باكر عقبها تحث الشركة. حثت الشركة كتبولي بالتعليقات يا تريدون انزل لكم من رابط خارجي وما قدرتوا تنزلونه. راح اخليكم رابطة من سوق بلاي، وحملوه من سوق بلاي يا شباب. مع السلامة.